صباح الخير عليكم ومرحبا بكم سور لاشين يوتيوب لا بيلا سييل دي زاد. راني معاكم اليوم باش نديرو معاكم اون غوسيت تاع المطلوع. انا بيرسونيلمون شي با اون سبيسياليست تاع المطلوع، مي طحت في هاد لا غوسيت جاتني سهله. الوغ مطلوع سهل بور لي ديبيوتونط كيما انايا. فوالا واش عندي المقادير لهنايا. عندي انا كاين بهذا الطاس باش يجوني زوج خبزات كبار، ومن داك نديرهم صغار يجوني حتى 8 صغار. واش عندي هنايا؟ عندي كيلة تاع فرينه. انا البول ديالي هذا يرفد 300 غرام، البول تاعي تاع الشوربه. عندي هاد الكيلة تاع الفرينه نخلط له. اليوم عندي ماما مالفا نخدم بمولا هذاك الصفر يجيني هايل. اليوم نسيوه بماما هذا رقيق كامل، ان شاء الله يجي مليح. دونك عندي كيلة تاع سميد معمره بيان كيما لا فارين. هادو هما لي زانغريديون، ما فيش حاجه كبيره بزاف يعني كيما راكم تشوفوا فيه. عندي الملح نديرو ليكيفالون تاع مغرف تاع القهوه، وعندي نديرو له السكر. عندي مغرف هكذايا تاع كبيره تاع السكر، وعندي لا فارين. ما حندوب والو، حنحط كلش هنايا. عندي مغرف كبيره تاع لا لوفور بولونجير خميره تاع الخبز، ونزيد له هنايا مغارف تاع الزيت، وحده زوج، نحطو حتى 4 مغارف تاع الزيت. فوالا هاوليك لي زانغريديون. كي تجي ينطم كي نجي نطمو كيفاش حنطمو، حنكيل توجور بهذاك لو بول. هنا نعطيكم تاني لا ميزور اكزاكت تاع الماء اللي حطمو به الوسمو الدقيق ديالكم. عندك كيله عمريها مليح هكذا اغا كيما الدقيق كيما الفارينه. هاي الكيله ديالي. وشنو دوك هنا كاين دقيق مدقيق، كاين دقيق ندير له كيله، وكاين دقيق نزيد له على الكيله. دونك من داك يشرب لي بزاف خاطش يلزم يجيني يلصق في اليد ونطم. فوالا ابارامون هنا الكيله ديالي تكفيني خاطرش يلزم يجيني هكذا طري. فوالا ها هو، ونسيي نطمو هكذايا بالعقل ونعجنو راكم تشوفوا فيه. هنا راهو جاي يتلاصق. هذا هو المطلوع ديالي. نقعد نطم فيه هكذايا بيدي ونعجنو بالعقل حتى يزيد يشرب الماء، مي يلزم يقعد هكذايا يتلاصق في اليد. هاو العجين ديالي كيما راكم تشوفوا فيه، او متلوق ها هو او خفيف مازال يتلاصق. نسيي نعرفو شويه. فوالا نسيي نحطو فوق ديريكت سور لو بلان دو طرافاي ديالي، سي بلو براتيك. هاو العجين ديالي نحكمو ندلكو كيما راكم تشوفوا فيه يكون جاري. فوالا يلزم ميم اذا درتو هذيك الكيله، انا قلت لكم كيله مي بلوز او موان كيله بزياده شويه ولا بنقصان شويه. دونك شوفوا نتوما على حساب الدقيق ديالكم. فوالا تقدروا تزيدوا شويه اذا ما مدلكمش ما يكونش هكذا. شوفوا راه لاصق لي كامل العجين في يديا، يلزم فريمون يلصق وندلكو شويه. فوالا والماء ما تنساوش يكون دافي. فوالا هاو بدا يترتق. هذا وين بديت نعجنو ديجا، هاو بدا يترتق. فوالا معناتها ان شاء الله يخرج مليح. فوالا هذه هي معناتها راهوك مليح الدقيق ديالي ولا العجين ديالي سي بون نورمالمون راه واجد. انا واش ندير هاد نعجنو واحد 5 دقائق ماكسيموم شويه ونحطوه يخمر، نغطيه بحاجه نقيه ونخليه يخمر واحد حتى يذوب فريمون لو فوليوم، ونعاودو نتلاقاو من بعد ان شاء الله. هاوليك خبزي لهنايا ابخي ما خمر نجي نحيه اي جو لو ديغاز.
فوالا فوالا نطمو بيان ونجي نقرصو. نجيب شويه دقيق لهنا فوالا ونحكم لاباط ديالي. ديرو كيما قلت لكم زوج كبار، سينو نقدروا نديرو حتى 3 موايا. دونك انا حنقسمهم على 3 فوالا. نحكم من بول نسيي نطمها هكذا فوالا باش تجيني شابه فوالا فوالا كيما راكم تشوفوا. نطمها مليح فوالا. نطم لابول ديالي راح نطيبو كيما راكم تشوفوا في البابي كويسون ونجي نحطها هنا في الدقيق ديالي فوالا. بابي كويسون ديالي نزيد نرشو بشويه دقيق فوالا. يغبنكم شويه ديروا شويه دقيق في يدكم فوالا. نجوزها بيان في الدقيق ونجي نحلها بالعقل هنا فوق البابي كويسون ديالي باش تجيني سهله باش نرفدها فوالا. هكذا نقربها بالعقل بالعقل جو لابلاتي حتى تجيني رقيقه و ميم طون نخليها باش ندير شويه دقيق في يدي فوالا. ندني لكم باش تشوفوا مليح. الفو فريمون نحلها رقيقه بزاف. اذا ما قدرتيش بيدك تقدري تعاوني روحك بالحلال تانيت. انا حليتها سور براتيكمون 1/2 سنتيمتر. نحلوها رقيقه نغطيوها نخليوها تخمر ومن بعد نطيبوها كيف كيف شنو يلزم يخمر اون دوزيام فوا فوالا. هنا راه خمر الخبز ديالي. نجي نرفدو هكذا كيما راه هكذا بالبابي هكذا ساهل ونحطو فوق طاجين ديالي اللي نكون سخنتو ديجا من قبل. نرفد الخبز ديالي ونحطو هكذا ديريكت بالبابي هنا ونخليه. وشنو هنا غير نشوفو بدا يتنفخ شويه نقلبو بلا ما يطيب ومن بعد نعاود نطيبو من الجهه الاخرى فوالا. هنا نقلبو فوالا فوالا. ها شوفوا خبزتي ما راهيش طايبه راني قلبتها باش نخليه يزيد يطلع لي من الجهه الاخرى. شوفوا هنا راهو تنفخ ها ولا عالي فوالا. نزيد نكمل لو طياب ونقلبو على الجهه الاولى يزيد يكمل يتحمر. راني قلبته يطيب على الجهه الثانيه فوالا فوالا. راهو خفيف. هاي وحده راني طيبتها ديجا خفيف ريشه فريمون. دوك من بعد نقطعه لكم. هذه الاولى اللي طابت لي فوالا خفيف ريشه. نجي هنا نحطو نكمل نطيبولو هكذا على لي كوتي صاير داير وخبزي راهو واجد فوالا. هاو المطلوع ديالي ابخي ما طاب كيما راكم تشوفوا فيه خفيف ها ما فيه والو فوالا خفيف ريشه فوالا. نقطعو باش تشوفوه من الداخل بسم الله فوالا. او فارغ فريمون فوالا. هاهو خفيف فوالا كيما راكم تشوفوا فيه هاهو خفيف ريشه فوالا. جيسبر تسيوه. راني عطيته لكم. انا فريمون قلت لكم انا مبتدئه يعني ما نعرفش فريمون ندير المطلوع مي هاد النتيجه يخرج لي بيان ولي دافو عندي عجبو فوالا. فالو سيتي لا روسيت ديالنا تاع اليوم مطلوع للمبتدئات. ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تسيوه. يا بيانتو ان شاء الله بور اون اوتر روسيت. يعطيكم الصحه.